سلام les amis، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوني اليوم جيت نتمشى انا وال bébé هنايا في هذه البحيره. هذه البحيرة معروفة مليئة بالتماسيح، فيها بزاف الحيوانات اخرين، ولكن التماسيح هي الحيوان الاكثر شهره هنايا، surtout في فلوريدا. انا عمرني شفت شي تمساح مباشرة حتى جيت لفلوريدا. Vraiment كاين شي حيوانات عجيبة وغريبه، ومن بينها التماسيح bien sûr. هاد ال lake سميتها ابوركا. هاد l'affiche فيها الحيوانات اللي ممكن تجبرهم في هاد ال lake هادي، في هاد البحيره. ها انتم كما كتشوفوا الطيور غريبة وعجيبه، سبحان الله. شو هاد النسر كي داير، هاد النسر الامريكي معروف. كاين الضفادع، كاين الفراشات، وكاين ال alligator او التمساح الامريكي. شوفوا الجو شحال مزيون والسما شحال مزيونه زرقاء والشميشه باينة. هذه احسن حاجة في فلوريدا، هي الجو ديالها vraiment مزيون، وديما السما كي زرقاء ومزيونه. هي باش نكون صريحه كطيح الشتا، ولكن ماشي ديما. هنايا هاد l'affiche هي مكتوبة فيها no feeding alligators. طبعا شكون هذا اللي يقدر يوكل alligators؟ هنا تلقى عينيا جالسة كنقلب في الماء اللي يبان لي شي alligator. كنقلب هكايا. وفين ما مشيتي ضروري تلقى هاد ال sign ديال do not feed alligators. عرفتي غير كنشوفها كنتخلع، حيتاش كاين بزاف ديال ال sign هكا do not feed alligators. اصلا شكون يقدر يعطيهم ياكلوا ولا يقرب منهم؟ هنايا موافقة كنلقى بزاف ديال ال alligators صغارين كبارين. اليوم ما بان لي حتى شي واحد هنايا. ندخلو للداخل نقلب، mais avant خصني نشرب. كتعجبني هاد بحال السقاية في امريكا، فين ما مشيتي كتجبر هاد السقاية كتشرب منها الماء. شفتوا وهاد ال lake ديال ابوبكا معروفة شحال هادي، كانت كبيرة، كانت كبر من هكا، والناس في 1940 كانوا كياخذوا الاراضي ويزرعوا فيهم، داكشي علاش صغارت. ولكن دابا كاين بزاف الحملات باش يتهلاو في هاد ال lake ويرجعوها احسن بحال اللي كانت وحسن. ودابا ولاو كيرجعوا لها الطيور والحيوانات اللي كانوا فيها. déjà دابا ولا فيها اكثر من 370 نوع ديال الطيور، وزيد عليها الزواحف. عرفتوا هاد البحيرة شحال كبيرة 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 بزاف، تقريبا بحر ماشي بحيرة، vraiment كبيرة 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 بزاف بزاف بزاف. شوف قداش كتبان مورايا، هذه غير بحيرة غير lake. وهاد ال lake معروفة ديما فيها التماسيح، و déjà انا جيت وشفت التماسيح. دابا نحط لكم التصاور في la vidéo. والناس من امريكا كلها كيجيو بالضبط لهاد ال lake في فلوريدا باش يشوفوا التماسيح. شو انا شنو déjà لقيت. راه هو التمساح، ما عرفتش بالكم ولا لا. المهم غير صغير، هذا vraiment صغير. شفتوا هو هذا التمساح الامريكي ولا ال alligator. كيخلعوني التماسيح واخا هكا كنتصور معاهم. منظر رائع والله، منظر رائع. شوفوا موراي. وكاينه واحد الطريق في وسط ال lake اللي بغى يشوف التماسيح قرابين وكبارين، vraiment كبارين تما كاينه ما نقدرش ينزل. شوفوا هنايا في هاد البحيرة كاين هاد البلاصة كيديروا فيها قفوله وكيكتبوا عليهم حروفه. شوف شاهد حرف سميتهم ارماندو واناي. شهادة. واش هذا قفل قداش؟ هاد البلاصة كاملة عامرة قفوله. شوف شحال قفوله. عرفتو كنتخلع فاش كنشوف هذا do not feed alligators، كنتخلع فاش كنشوف. انا غادا وكنقلب على ال alligators، ساعة ما بانوليش التماسيح بزاف، بان لي واحد صغيور تما وصافي. المهم كنجي كنجبر التماسيح بزاف بزاف بزاف، كنبقاو كبارين vraiment كبارين. mais هاد النهار لقيت غير واحد صغير مازال قدامي واحد شوية ديال الماء نمشي نقلب فيه. ضروري نحط لكم التصاور ديال ال alligators اللي déjà لقيتهم وصورتهم. واذا بغيتو نمشي لك driveway ونصور لكم التماسيح اللي vraiment كبارين وقرابين، قولوها ليا في les commentaires ونصورهم لكم. For littering. واحد النهار كنت جيت جبرت alligator هنايا لقيت تمساح، وكان واحد الناس واقفين كيتصوروا وما يدوروا وما يشوفوه وما ينوضوا يجريو. حق الله كان هنايا هاد النهار والو، ما عندكم زهر، ما لقيتش بزاف ال alligators، لقيت واحد صغيور وصورته ولكن بعيد، ما عرفتش واش يبان لكم ولا لا. عرفتوا هاد البلاصة خضراء وكبيره زوينة بزاف، الناس كيجيو ويجلسوا. شوف parking تبارك الله شحال كبير، وكاين اطلالة على ال lake، كاين شجيرات مضلين. vraiment الناس اللي كيعجبهم يخرجوا الدراري. déjà كاينه بلاصة ديال فين كيلعبوا الدراري، كاينه هذه بحال قاعة افراح ولا ديال les événements، ولكن صراحة ما كاينش صداع، ما كيخرجش كاع صداع. كاين parking كبير، كاين بلاصة فين كيلعبوا les enfants. vraiment بلاصة زوينة، الناس اللي عندهم وليداتهم يجيبوهم لهنايا ايعجبهم الحال. ها هي بلاصة فين كيلعبوا الدراري الصغار، وكاين les toilettes، كاين كلشي. شفتو هي هادي خارجه من هنا، je pense عروسه حيت هازه الورد ولابسه البيض، je pense عروسه. المهم هاد البلاصة كيديروا فيها les événements، ولكن vraiment ما فيهاش لا صداع لا والو. وكاين هاد البلاصة الا بغيتي تجلس تشوي تغدى هنايا، وكاين كريسيات الا بغيتي تجلس من غير الماكلة. vraiment parc واعر. وهنايا الا بغيتو تعمروا الماء، انا نوريكم كيفاش كديروا تعمروا الماء. عندي واحد القريعه نعمرها قدامكم تشوفوا. اللي بغى يعمر الماء، اللي بغى يشرب، وطبعا كربة بيت وام ضروري راسك يبقى عامر شنو خاص الدار شنو خاص الدار. donc دزت داك الساعات من ال Walmart نتقدى داكشي اللي خاصني للدار، او جبتكم معايا تشوفوا حتى نتوما. وهنايا كناخذ ال chariot وكنقول مع راسي جاية على حاجة وحده ونخرج ال chariot عامر. انا كنضحك حيت ديما كنجي على حاجة وحده ولا جوج حاجات وكنتقبل بزاف حاجة. المهم هنايا راه دخلت، بان ليا كاين بزاف د الرايات، peut-être قرب عيد الاستقلال الامريكي. لا بغيتو ندير لكم شي فيديو عليه حتى هو، كتبوا لي في les commentaires. المهم ندخلو ندورو شوية وتشوفوا شنو خاص الدار. شوف لي هاد الكرة شحال مزيونة، منفوخة مزيان وزوينة ب 997. وكاين هاد الطويمبيلات صغيورين، كاين $3، كاين $1. وكاينين التلفازات، هنا جالسة كنشوف التلفازات، لقيت واحد التلفازة كبيرة فيها 100 بوصة كدير $1498. انا وقفت حداها كما كتشوفوا قدي قدا في الطول، كنت كنضحك حيتاش قدي قدا في الطول. هذا الخبز ديال التورتيه ب3.58، فيها 6 ديال الحبات. هنايا جالسة كندور على القليه، ساعة ما لقيتهاش، داك الدرك كتطرطق ما لقيتهاش، dommage. شوفوا لي هاد التيشيرت شحال مزيون. صافي هنا كنكون ساليت التقضيه وجيت نخلص. وهنايا حتى كنت خارجه وانا نشوف هاد les barbecues vraiment مزيونين، مع دابا العيد قرب، العيد الكبير، والثمن ديالهم $124، vraiment مزيونين. الناس اللي بغاو باربيكيو فنصحكم بهادي مزيونه، والناس اللي déjà شراوها وجربوها قولوا لنا في ال qualité ديالها كي دايرة في les commentaires. صافي هنا جيت للدار كنوريكم شنو شريت. شريت شوية خضيره، شريت ice cream. وشريت القطنيه غادي بصاره، حمص والعدس واللوبيا. وشريت هاد الكاكاو كيعجبني، cocoa powder 100% شكلاط. وهذه كفيته حلال طبعا. وهذا ال liquide باش كنصبر حوايج ال bébé. هادو les lingettes. او les déodorants. او صافي، كان هذا هو la vidéo ديال هذا النهار. نشوفكم نهار اخر. Bye bye.